صباح الخير. أنا اليوم بمستشفى رزق، الجمعة 9 شباط 2024، قدام غرفة أبو سليم. الحمد لله أبو سليم نبض الفن العملاق الكوميدي بلبنان بألف خير، وهلا عم يعملوا له check up على كل شيء لأنه صار بصحة وعافية وجيدة جدا جدا. عم يعملوا check up لأنه بكرة لازم يطلع من المستشفى، يعني بكرة السبت إن شاء الله بيكون ببيته. بتمنى من كل اللبنانيين ومن كل الجمهور يدعي له ليضل بهالصحة والعافية، وهو بيقول لكم كل عيد وانتم بخير، عيد مار مارون للإخوة المسيحيين والإسراء والمعراج للنبي محمد عليه السلام. اليوم والجمعة المباركة لكم، كل جمعة وانتم بخير. يعني الحمد لله أبو سليم بكرة بده يطلع من المستشفى. فؤاد حسن زغلول.